لا امس العصر. اي امس العصر نبيها يلا. بسم الله. اقول امس العصر، امس العصر لاهل الموده تعنيت. الله الله. مشتاق اعرف الحب شنو ختامه. وقفت في باب الموده وطقيت، قلت افتحوا عاشق بيشكي غرامه. قالوا تفضل مرحبا بك وحييت، حنا نعرف المشكي من كلامه. قلت افزعوا لي يوم انا صوبكم جيت، شوفوا دموعي فوق خدي علامه. قالوا وش فيك؟ ايش قصتك ليش ونيت؟ قلت الهوى حط بضميري وسامه. قالوا خلصت من الهوى، قلت مليت هجر صويحبي مع خصامه. قالوا علامك ليش منه توذيت؟ علمنا عن خلك وش علامه. قلت ابتعد عني وانا له تمنيت، اصبح بخيل الزين حتى بسلامه. قالوا ترجه، قلت والله ترجيت، لكن مرامي ما يطابق مرامه. قالوا تخاف انك عليها تجنيت، اما جرحته او جرحت الكرامه. قلت ابد والله ما بعمري تعديت، مخلص الخلي صاير له مقامه. قالوا غرير في هوى البيض دشيت، مسكين قلبك يا حياة الندامة. قلت الله اقوى، قلت الله اقوى بطيحتي ما تساويت، ما دام عهد الحب قل احترامه. حظي رماني لين منه تداويت، الله يجاز الحظ حظ الندامة. يا ليتني لاهل الهوى ما تعنيت، ولا عرفت الشوق شنو ختامه، ولا عرفت الشوق شنو ختامه. بسلامتكم. الله اشكرك، الله عليك. اشكرك جزيل الشكر اخي ملدوف على هالخامه والفخامه اللي انت جمعتها. صراحه اللي انا اشوفه مش قستات، انا اشوف بث فواكه من ارقى واجمل الفاكهه اللي موجوده على كره الارض، ولكن باسلوب ناطق جميل جدا. اصوات، شعر، احساس، تقديم، احترام، عزه، كرامه. انا اشهد انك جبل يا ملدوف. استمر حبيبي استمر استمر وحنا معك. الله يسعدك. فكره جميله جدا. فعلا جسر، ولكن في الفخامه اللي موجودين كلنا عبرنا من هذا الجسر اللي هو جسر ميلادوف. اوه يا ميلادوف، شكرا حبيبي، شكرا. الله يسعدكم جميعا، الله يسعدكم، الله يسعدكم. was Pakistan no الجلسة والصحبة